هل أدوية السعال والكحة ضرورية للطفل الرضيع؟ الجواب غالبا لا، ليست ضرورية. والسبب أن الكحة أو السعال هو عمل دفاعي طبيعي يجب أن يحترم، أي أن يترك جسم الطفل أو المريض يقوم بالسعال والكحة ليتخلص من البلغم والبكتيريا المتواجدة في حال التهاب جهاز التنفس. أضف إلى ذلك أن معظم أدوية السعال لا تفيد، تأثيرها بسيط في الأمراض العابرة كالرشح والزكام والإنفلونزا، وعند الأطفال خاصة الرضع الصغار لها آثار جانبية مزعجة وأحيانا قد تكون خطيرة. لذلك من الأفضل إذا كان لدى الطفل مرض تنفسي بسيط وسعال بسيط أن يترك الطفل ليقوم بعملية السعال والدفاع عن نفسه بآلية طبيعية. أما إذا كان السعال مزعجا طويلا يمكن استشارة طبيب الأطفال. وفي حالة السعال أو الكحة البسيطة الحل هو أن يترك الطفل يقوم بالسعال. يمكن أن يساعده تنظيف الأنف بمحلول ملحي أو إجراء تبخيرة ببخار الماء العادي. وللأطفال فوق السنة يفيد العسل كثيرا. عدا ذلك في حال كان السعال مزعجا أو خطيرا أو يؤدي إلى الإقياء أو استمر طويلا أو يسبب الإغماء أحيانا فيجب معرفة سبب السعال، وذلك من خلال مراجعة الطبيب.